السلام عليكم متابعينا حبايبنا متابعين الخياط ابو احمد، يا رب صحة وسعادة وين ما تكونون. والله ما بي حيل اعيد، خل اكمل الفيديو على كل حال، لانه انا صدري جدا ملتهب، وجماعة التيك توك يعرفوني يعني لانه هواي متواجدين وياه. طبعا يوم حبيت اشوفكم فصالنا الرياضي، فصال اكثر من روعة. تحياتي لزبونتنا واختنا ام رقية من كربلاء، طبعا هي خادمة الامام الحسين، زين يعني ملة تقريبا، مو تقريبا هو شغلتها. اي فاذا هذا فصال، قالت ابو احمد اريد دشداشه اكثر من روعه، قلت لها تؤمرين امر. هذا الفصال تدللين رياضي وبقى الشيء على ذوقي. فانا تعرفون يعني دائما احث خواتنا الخياطة اقول لهم بالك وانت تعاجزين، صيري مثل ابو احمد، كلش تحبين تفيكين باللوازم والشغل وكل الاشياء حتى يطلع عندك موديل حلو. انا دائما الاكتاف ما اخليهم فارغين، الصدر لازم، الظهر اخليه. هسه اكل بعض يتعاجز، انا ابدا ما عندي هذا العجز امانه الله. الردن كيبور على شغل من فوق مغطى من جوا، يعني بعد ما اكو داعي انا احكي لكم لانه فصالاتي موجودة والكل شاهدها وشافها، بس انا حبيت انه بس تشوفونه او يشوفوه بعض الخوات. هذا الموديل طبعا قماشته كشمير كابوي، كشمير كابوي ارقى وافضل انواع الاقمشة اللي نجحت عندنا بالعراق، واللي اني اشوف موديلاتنا حتى فصالها حلو، يعني خامة ثقيلة. هسه انت تقولي لي حريم السلطان، لا ما انطبق وياك، ذاك عبالك خرقه ويمط يصير قدامك مثل اللاستيك. كشمير كابوي رزن بي، يعني بي اناقة، بي يعني مثلا شلون تقولين خامايه واقفة. هسه اني عندي هنا أنا طول، بس ما اريد ياثر على شغلي زين ولا ياثر على تصويري، يعني ما اجني الا الكشمير الكابوي. خلي احاول وقع الكيبور، بس ان شاء الله اشوفك اياه. هذا اللي احنا نسميه تاج وعلامة الميزان، هذا يسموه تاج والميزان. هذا ارقى انواع الاقمشة، ارقى انواع الاقمشة زين، هذا هو. فانت دائما خليك تستخدمين الكابو، يطلع لك كشخه مو طبيعية. يعني دائما احكيها، هسه انا جماعة اليوتيوب اصدقائي زين، وهم نصهم متابعيني على التيك توك وغيره، ودائما اجني هاي الشغلات الكيبورات. يعني انا احب ابحث، يعني هسه شوفي هاي الكيبورات كلها اجنيها انا، والبعض ما يحب اللوازم بعد هذه مشكلته. شوفي لي هاي الاشياء دائما اني انبهك عليها، ودائما شوفي جبت هسه هذا الجديد هم كيبور بعد ما مستخدمة هواية، خلي اشوفك اياه، رغم احنا الفيديو مالتنا اليوم نحكي غير شكل، بس خلينا نشوف شكو بها. هي فرصة انه نلتقيكم انتم جماعة اليوتيوب هواي. شوفي لي النقشة قدايف تجنن تجنن، شوفي لي بداعة. هذا كله مطعم به، هذا انا استخدمه شغلي، اخليه على الصدر، اخليه على الظهر، اخليه على لا شلون تصيرين ناجحة انت اذا كسولة وما تشتغلين زين. يلا حتى ما يطول الفيديو عليك، ولو احنا فيديوهاتنا ممتعة. طبعا اكو شغل هنا انا بالظهر، بس نقول لك ما يخالف، ان شاء الله نلتقيك وتشوفين فيديوهات جديدة. تحياتنا كل اللي موجودين باليوتيوب. طبعا هذا المصباح متوفر خواتنا، هذا المصباح متوفر، وهسه اجى نزل، هي المشكلة لازم احضرهم، نزل فد موديل يجنن بيه جدا، يفيدك وخصوصا بالسوادات. ما اعرف هي راح تصير انه التصوير كوكتيل. شوفي لي نزل عندنا هسه اليوم بماركة جديدة احنا نسميه الدوش. شوفي لي اياه نفس هذا بالضبط بس مدور. هذا هسه تشوفين الشكل مالته هو هذا، والله العظيم بفد انارة الا تجنن. انا عندي الطرفين، يعني عندي هذا الطولاني، طبعا هذا مالتي يمكن صار 3 سنوات ما ادري 4، فلا تقيسين عليه، يعني شوفي صاير بيه زين. بس هذا نزل اللي اريد اشوفك اياه، هذا فد انارة الا تموت. يعني هذا شوفي هذا الشكل مالته زين، هيك الاناره مالته هاي فد شيء الا يموت. فاقتني الفرصة واخذي لك. Light خليه، لانه يساعد على النظر مالتك. تحياتي لكل الموجودين. اليوم انا ما اريد اطلع عن موضوعي. شوفتكم الاقمشة وشفنا ال light وشفنا الموديل، واحنا دائما يقولون فيديوهاتكم ممتعه، يعني واحد خليه يشوف يستفاد شكو بيها. تحياتي لكل متابعين اليوتيوب. اذا الفيديو صار امامك، خلينا تعليق حلو، خلينا like، خلينا سمايل حلو. تحياتنا لكل الموجودين، في امان الله.